ازيكم يا شباب؟ معاكم مستر خالد ايهاب، مدرس الماس للمرحله الاعداديه والمرحله الثانويه. والاول كده كل سنه وانتم طيبين بمناسبه شهر رمضان الكريم، اعاده الله علينا بالخير والبركات. خلونا نبدا الحصه بتاعتنا، والدرس بتاعنا النهارده بعنوان non negative integer power. معنى كلمه non negative يعني الباور بتاعي اللي انا شغال عليه باور هيكون بوزيتيف. الدرس بتاعنا كله بيتكلم عن 3 قوانين و2 ريمارك، فالموضوع سهل جدا، عايزك بس تركز معايا. الدرس بيكلمني عن ايه؟ بيكلمني عن ان انا لو عندي فراكشن هضربه في فراكشن، الفراكشن الاولاني عليه باور والفراكشن التاني عليه باور، عايزين نحلهم بطريقه سهله. بيقول لك يا سيدي لو انت لقيت ان الفراكشن اللي جوه البراكت الاولاني هو اللي جوه البراكت التاني، كل اللي انت بتعمله بتجمع الباورات، بس بشرط ان يكون العلامه اللي في النص علامه ايه؟ مالتيبليكيشن. يعني انا لو هضرب فراكشن في فراكشن والبيز هو البيز، يعني ايه بقى كلمه البيز؟ البيز دي يعني الفراكشن اللي عليه باور، يعني الرقم اللي عليه باور مش شرط يكون راشونال نمبر، ممكن يكون رقم عادي، يعني ممكن تكون 2 باور 2، يبقى ال 2 دي في الحاله دي اسمها ايه؟ ال 2 دي في الحاله دي اسمها بيز. لو البيز ايكوال البيز بجمع الباورات في حاله ان العلامه اللي في النص علامه مالتيبليكيشن. تمام؟ تعالوا ناخد اكزامبل. لو انا عندي 2 over 5 باور 3 ملتبلاي 2 over 5 باور 2، هل البيز ايكوال البيز؟ البيز ايكوال البيز، يبقى اخد البيز مره واحده واجمع الباور اللي عليه. طب لو انا جيت قلت لك مثلا عندي 3 over 5 باور 2 ملتبلاي 2 over 5 باور 3، هل تقدر تاخد حاجه مره واحده وتجمع الباورات؟ تقول لي لا طبعا يا مستر ما ينفعش. ليه يا حبيبي ما ينفعش؟ تقوم قايل لي يا مستر البيز هنا نوت ايكوال البيز هنا، يبقى ما ينفعش. تمام. القانون التاني زيه بالظبط، بس غيرنا العلامه اللي في النص، الاوبريشن اللي في النص، وخليناها ديفايدد. طب لما كانت مالتيبليكيشن كنا بنعمل ايه في الباورات؟ بنجمع الباورات. طب لو ديفايدد بكل بساطه هعمل ماينس للباور. يعني لو انا عندي 2 over 5 divided 2 over 5، البيز ايكوال البيز؟ البيز ايكوال البيز، يبقى انا اعمل ايه في الباور؟ اعمل ماينس للباور. يبقى انا عندي 2 over 5 باور 3 minus 2 اللي هي 2 over 5 باور 1، وخلصت معايا المسألة بالمنظر ده، ملهاش أي حل تاني. مستر لو كانت العلامة اللي في النص بلس أو ماينس أقدر أطبق القانون ده؟ ما ينفعش. في حالة البلس أو الماينس القانون ما ينفعش يتطبق، في حالة التايمز والديفايدد بس اللي بيتطبق. تعالوا ناخد ريمارك. الريمارك الأولانية بتقولك لو أنت عندك A over B multiply C over D all power N، الباور N على ال A over B لوحدها، على ال C over D لوحدها؟ لا، على البراكت كله. بيقولك من حقك بقى ان انت تفصص البراكت ده، تخلي الاولاني لوحده تايمز التاني، بس بشرط ان انت توزع الباور. يعني الباور يبقى على ال A over B والباور يبقى على ال C over D، يبقى A over B باور N multiply C over D باور N. طب انا عايزك كده ناخد اكزامبل عشان الموضوع يوضح لك. لو انا عندي 2x over 3y all power 2، الباور على 2 لوحدها؟ لا، الباور على البراكت كله. من حقك ان انت تعمل ايه؟ تخلي ال 2 over 3 لوحدها multiply x over y لوحدها. وعملت ايه؟ وزعت الباور، خليت الباور على 2 over 3 مرة والباور على x over y مرة. بعد كده تحل المسألة، تحل كل حاجة لوحدها. ده طبعا يبقى 2 باور 2 over 3 باور 2 اللي هي تطلع لي equal 4 over 9 و x باور 2 over y باور 2، فيطلع عندك الشكل النهائي اللي هو 4x باور 2 over 9y باور 2. ما تقلقوش، كده كده لسه هنحل اسئله كتير مع بعض. في حاله الديفايدد برضه، في حاله الديفايدد من حقك توزع الباور، بس المره دي بدل ما هتعمل ملتبليكيشن هتعمل ديفيجن. يبقى كل القوانين بتاعه الباور عندي النهارده اللي انا شغال عليها في حالتين، حاله التايمز والديفايدد. لو جالي في النص بلس او ماينس ما اقدرش اعمل حاجه، ما عنديش حل. في الاكزامبل هنا بيقول لي 2 over 3 divided 5 over 11 all power 2. اول حاجه عملت تشيك عليها ان في النص علامه تايمز او ديفايدد، يبقى انا من حقي ان انا اوزع الباور. طب تعالى نوزع الباور، تبقى 2 over 3 all power 2 divided 5 over 11 all power 2. وبعدين بقى تعمل ايه؟ تفتكر الدرس اللي فات بقى، توزع الباور فوق والباور تحت، توزع الباور فوق والباور تحت، وتحل المسألة بتاعتك عادي جدا. اخر قانون عندي في الحصة النهاردة بيكلمني ان انا لو عندك الشكل ده، خليني اوضحه كده اكتر على جنب. عندي A over B باور N، وده كله باور M.
يعني في باور للباور. قال لك في حالة ان انت يكون عندك في باور للباور، كل اللي انت بتعمله هتاخد البيز. مين البيز؟ اللي هي A over B. تاخد البيز مرة واحدة وتضرب الباورات في بعض. تعمل ايه؟ تضرب الباورات في بعض، مش تعمل لهم بلس هنا بقى، لا هنا بنضرب الباورات في بعض. تعالوا ناخد اكزامبل عشان الموضوع يوضح شوية. لو انا عندي نيجاتيف 2 and half باور 2 والبراكت عليه باور 2، يبقى انا كل اللي انا هعمله هضرب ال 2 دي في ال 2 دي، تبقى نيجاتيف 2 and half باور 2 times 2 اللي هي باور 4. طيب الباور 4 ده ايفن ولا اود؟ انا ليه سألت السؤال ده؟ عشان في جوه البراكت نيجاتيف. الباور الايفن كان بيعمل ايه في النيجاتيف؟ كان بيكنسل النيجاتيف. يبقى انا عندي بكل بساطة المسألة عبارة عن 2 and half باور 4. عايزك تفتكر معايا كده 2 and half دي لو عايز اكتبها على شكل فراكشن واحد بقى من غير ما استخدم الكالكوليتر، انت المفروض شاطر. عاملها ازاي؟ بنكتب اللي تحت زي ما هو، واضرب 2 multiply 2 اللي هي 4، وعامل لها بلس اللي فوق تبقى 4 بلس 1 اللي هي 5 over 2. يبقى ده كده ملخص الدرس بتاعي او الدرس بتاعي توتال. يلا بينا يا شباب نبدأ مع بعض نحل الأسئلة. وأول سؤال بيقول لي calculate each of the following then put the result in the simplest form. كل اللي أنا عايز أحله أبدأ أحل أول سؤال. احنا قلنا ايه؟ قلنا القانون بتاعك بيقولك لو البيز ايكوال البيز يبقى يعمل ايه؟ اخد البيز مرة واحدة، يعني 2 over 3 مرة واحدة، واعمل ايه في الباور؟ اجمع الباور يبقى 3 plus 2. طيب وبعدين تبقى 2 over 3 باور كام؟ باور 5. وبعدين افتكر الدرس اللي فات، يعني 2 باور 5 over 3 باور 5، وتحسب دي بالكالكوليتر ودي بالكالكوليتر وشوف الكالكوليتر هيطلع لك كام. نخش على سؤال نمبر 2. سؤال نمبر 2 بيقول لك نيجاتيف 3 over 5 all power 7 divided 3 over 5 all power 5. طيب هل البيز هو البيز؟ البيز هو البيز بس في ساين نيجاتيف. هل النيجاتيف دي هتبوظ لي الدنيا ولا هتبوظ لك الدنيا ولا اي حاجه؟ كل اللي احنا هنعمله نبص على الباور. الباور هنا ايفن ولا اود؟ الباور ايه؟ اود. يبقى النيجاتيف يطلع بره. طلع النيجاتيف بره؟ طلع النيجاتيف بره اهو. طب وبعدين اهو عامل كده، افتح براكت واخد 3 over 5 واحده بس. خدت 3 over 5 واحده، واعمل ايه في الباور؟ ال7 وال5 في علامه ايه في النص؟ في علامه ديفايدد. الديفايدد دي يبقى نعمل ايه؟ يبقى 7 minus 5. ما تنساش النيجاتيف بره، يبقى النيجاتيف بره. باور كام؟ يبقى 3 over 5 all باور 2. وبعدين طب يا مستر ده في هنا باور 2 وفي هنا نيجاتيف. حبيبي النيجاتيف خرجت بره البراكت خلاص، يعني الباور 2 بقى على اللي جوه البراكت مش على النيجاتيف. يبقى النيجاتيف تفضل بره زي ما هي، ويبقى لي يبقى لي ايه؟ او عامل فراكشن 3 باور 2 اوفر 5 باور 2، واشوف الفاينل انسر هتطلع معاك كام. يبقى نيجاتيف ايا يكن الرقم اوفر الرقم، تمام، اللي هي 9 اوفر 25. تبقى الفاينل انسر عندي بكام؟ نيجاتيف 9 اوفر 25. نخش على السؤال اللي بعديه. بيقول لك calculate each of the following then put the result in the simplest form. نفس الفكرة. تعالوا نشوف هنعمل ايه. هل البيز هو البيز؟ يا مستر فعلا البيز هو البيز. يبقى انا اخد 3 واحدة بس. اخد ايه؟ اخد 3 واحدة بس. وبعدين اعمل ايه؟ كل اللي انا هعمله اللي فوق دول ملتبلاي بعض، يبقى اجمع الباور بتاعهم تبقى 7 بلس 3. طب بالنسبة للباور اللي تحت مش دول ديفايدد، يبقى ماينس الباور اللي تحت. فتطلع معايا بكام؟ تطلع معايا ب3 واحدة. 7 بلس 3 يعني 10. 10 ماينس 6 يبقى 3 باور 4. واشوف 3 باور 4 بالكالكوليتر هتطلع معايا بكام. طبعا محدش يسيب يعني للفاينل انسر، انا بسيبك انت بس تحسب وتجرب بالكالكوليتر كده، عشان لو عندك مشكله في الكالكوليتر تكتبها لي تحت في الكومنتات وانا اقول لك تعمل ايه او مشكلتك فيه. طب نخش على السؤال اللي بعديه. السؤال اللي بعديه اصعب شويه او ارخم شويه. اول حاجه كده انت عندك رقمين مختلفين، عندك هنا 3 وعندك هنا 2، في زيهم. يبقى انا اقدر اخد مره واحده بس. اقدر اخد مره واحده بس. اول حاجه كده عايزك تعملها معايا الا وهي ان انت هتطلع النيجاتيف بره. تعال نظبط كده الفراكشن بتاعي. تمام. هنا عندك النيجاتيف هيطلع بره، وهنا 3 باور 5، وفي هنا نيجاتيف هيطلع بره وتبقى 3 باور 3. حد يقول لي ليه طلعت النيجاتيف بره؟ اقول لك مش ده باور اود وده باور اود، فمن حقي ان انا اطلع النيجاتيف بره. طب هنا
ده باور اوت اطلع النيجاتيف بره. طب هنا ده باور اوت اطلع النيجاتيف بره، يبقى 2 باور 5، ودي طبعا باور 7. ماشي. طب في هنا نيجاتيف يطير مع النيجاتيف ده، في هنا نيجاتيف يطير مع النيجاتيف ده. وبعدين اعمل ايه؟ زي ما قلت لك بالظبط، تاخد البيز اللي زي البيز مره واحده، يعني ال3 اخدها مره واحده. طلعت لي بكام ال3 دي؟ باور 5 ماينس اللي تحت، يعني ماينس 3، وانزل علامه المولتيبليكيشن. اخد ال2 مره واحده، يبقى 2 باور 7 ماينس كام؟ ماينس 5. واكمل المساله بتاعتي، تطلع لي اللي هي عباره عن 3 باور 2 ملتبلاي 2 باور 2. طبعا 3 باور 2 اللي هي 9، 2 باور 2 اللي هي 4، تطلع 9 تايمز 4 اللي هي 36. نخش على السؤال اللي بعديه، وهي اسئله اللي تشوز. بيقول لك لو انت عندك 5 باور 2 بلس 5 باور 2، الاقي واحد قام جميل كده قام عامل لي يا مستر تبقى 5 واحده و2 بلس 2، اديله على دماغه على طول على طول. هو اولا كده، اولا هل في علامه ملتبليكيشن هنا؟ في علامة ملتبليكيشن؟ لا، دي علامة بلس، يبقى مش من حقك تجمع الباور أصلا. طب يا مستر أعمل إيه؟ أقول لك يا سيدي تعمل إيه. فاكر زمان لما كنت أجي أقول لك أنت عندك لو إكس بلس إكس تطلع إيكوال كام؟ تقوم قايل لي 2x، أقول لك جميل. طب لو عندك واي بلس واي تطلع كام؟ تقول لي يا مستر ما هي هياها 2y. صح ولا مش صح؟ محدش يقول لي واي بلس واي بيكوال واي باور 2. طب مش دي 5 باور 2 بلس 5 باور 2 يعني نفس الحاجة مرتين؟ طب 5 باور 2 بلس 5 باور 2 دي اللي هي عبارة عن كام؟ تعالى كده اما نشوف مع بعض. 5 باور 2 بلس 5 باور 2 دي مش هي عبارة عن 2 ملتبلاي 5 باور 2؟ صح ولا مش صح؟ تقول لي ازاي يا مستر؟ هقول لك ما انت اعتبر ال 5 باور 2 دي كأنها x ودي x، يبقى x بلس x يعني 2x. طيب بعدين اعمل ايه؟ هل في عندك بيز زي البيز؟ ما عندكش بيز زي البيز. هل عندك باور زي الباور؟ ما عندكش باور زي الباور. طب وبعدين اعمل ايه؟ 5 باور 2 دي اللي هي كام؟ اللي هي 25، اللي هي 5 تايمز 5، و2 تايمز 25 اللي هي بكام؟ اللي هي 50. تبقى الإجابة بتاعتي دي. طيب هل كان في حل تاني انا ممكن اعمله؟ عشان ده سؤال تشوز، وخد اللي قدامك ده حطه على الكالكوليتر. بس في سؤال قدام رخم شوية انا هحطه لك، مش هينفع تعمله بالكالكوليتر، عشان كده حبيت افهمك الفكرة دي. ناخد سؤال تاني مع بعض. السؤال اللي بقول لكم عليه هيبقى بعد السؤال ده. بيقول لي 3 باور 5 ملتبلاي 2 باور 5. حد يجي هنا يقول لي اجمع الباورات، اقول له باورات ايه اللي تجمعها؟ هو انت اصلا عندك البيز ايكوال البيز؟ لا، ما عندكش البيز ايكوال البيز، يبقى ما تقدرش تجمع الباورات. طب هنا هنعمل ايه؟ هنا عندك حل من الاثنين، يا اما تحط الشكل اللي قدامك ده كله على الكالكوليتر، يعني 3 باور 5 ملتبلاي 2 باور 5 هيطلع لك ايكوال 7 7 7 6، وتجرب الفور انسرز اللي قدامك انهي واحده تطلع لك نفس الرقم تبقى هي دي. ده اسلوب حل. اسلوب الحل التاني بقى اللي كان مركز معايا هاخد باله ان الريمارك كانت بتقول لك ايه. بتقول لك لو انت عندك براكت جواه حاجتين مضروبين في بعض والباور على البراكت، من حقك ان انت توزع الباور. طب يا مستر الريمارك كان شكلها بالمنظر ده، انا اعرف منين ان دي الريمارك؟ لو لقيت ان الباور على الرقم الاولاني على ال3 والباور على الرقم التاني 2 هو نفس الباور، يبقى انت من حقك ان انت تفتح براكت وتحط الباور على البراكت مرة واحدة، وتضرب ال3 ملتبلاي 2 اللي هي تطلع لك في الاخر 6 باور 5. ويبقى كده السؤال بتاعك خلص وجبته مرة واحدة على طول، ما طولتش على نفسك في السؤال. ناخد السؤال اللي بعديه. السؤال اللي بعديه اهو اللي انا قلت لك عليه. بيقول لك 4 باور اكس بلس 4 باور اكس بلس 4 باور اكس بلس 4 باور اكس. هو انت لما تعمل الحاجة بلس نفسها 4 مرات، يعني ده معناه ايه؟ الاختصار بتاعه ايه؟ كأنك مسكت الحاجة دي ضربتها ملتبلاي 4، يعني كأنك بتقول 4 ملتبلاي 4 باور اكس. صح ولا مش صح؟ ما انت لو قلت اكس بلس اكس بلس اكس بلس اكس كأنك بتقول ايه؟ 4 ملتبلاي اكس، يعني 4 اكس. يبقى هنا 4 ملتبلاي 4 باور اكس. طب 4 ملتبلاي 4 باور اكس نعمل ايه؟ هنا كأن في باور 1، يبقى البيز زي البيز، اخد 4 واحدة واجمع الايه؟ اجمع الباورات، يعني 4 باور اكس بلس 1، وتبقى الانسر بتاعتك اللي هي الإجابة سي. نخش على سؤال رقم 7. سؤال رقم 7 بيقول لك 3 باور 10 بلس 3 باور 10 بلس 3 باور 10. طالما فيها ارقام ينفع تجرب بكالكوليتر، بس الاسهل بقى احنا قلنا الطريقه الاسهل ايه؟ ال 3 باور 10 اتكررت كام مره؟ اتكررت 3 مرات، يبقى 3 وبعدين
multiply 3 باور 10. طب يطلع عندك ايه؟ دي كأنها 3 باور 1، يبقى تاخد 3 واحدة بس، يبقى البيز زي البيز وتجمع الايه الباورات، تبقى 1 بلس 10 اللي هي ايكوال 3 باور 11، اللي هي الانسر انهي الانسر بتاعتك دي. اخر سؤال عندي بيقول لي لو انت عندك A equal 5 over 3، B equal negative 3 over 2، C equal 2 over 5. اول ريكوير انا حل الريكوير الاولاني والريكوير التاني هوم ورك، ولو حد وقف معاه اي حاجه فيه ممكن يكتب لي تحت في الكومنتات. طيب الريكوير الاولاني بيقول لك عندك A باور 2 ملتبلاي C باور 2 جوه براكت والبراكت عليه باور 2، اعمل ايه؟ لو انت ذكي وعايز تسهل على نفسك المساله تقول لي يا مستر انا اول حاجه اعملها اروح اجيب ال A باور 2 بكام، وبعد كده اجيب ال C باور 2. ال A باور 2 دي بكام؟ يعني 5 over 3 all باور 2. ما انت معكش ال A باور 2، انت معاك ال A بس. بعد كده وزع الباور، يعني 5 باور 2 over 3 باور 2 اللي هي كام؟ 25 over 9. كده طلعت معايا ال A باور 2. روح هات لي بقى ال C باور 2. ال C باور 2 بقى على طول، وزع الباور على طول، يعني 2 باور 2 over 5 باور 2 اللي هي 4 over 25. نروح بقى نشتغل في الريكويرد على طول. الريكويرد بيقول لك ايه؟ بيقول لك لو انت معاك براكت كده واعمل لي فراكشن كبير، الفراكشن هنا a باور 2 في c باور 2، هات لي ال a باور 2 اللي هي 25 over 9، هات لي ال c باور 2 اللي هي 4 over 25. كل ده باور 2. حلو. على مين؟ على البي دي اللي هي ايه؟ نيجاتيف 3 over 2. حلو. تعال نكمل. طيب أسألك سؤال، مش هنا في 25 فوق و 25 تحت؟ يبقى دي تطير مع دي. تمام. يبقى لك مين؟ يبقى لك 4 over 9 all باور 2 over كام؟ over نيجاتيف 3 over 2. طبعا هتوزع الباور فوق والباور تحت، يعني تبقى 4 باور 2 over 9 باور 2، كل ده over نيجاتيف 3 over 2. ال 9 دي في الدينومينيتور تحت صح؟ تنزل تحت هنا، وال2 دي تطلع فوق هنا، فيبقى الشكل بتاعك عبارة عن فراكشن عامل كده بالمنظر ده، وبعدين هنا ايه؟ 4 باور 2 ملتبلاي 2، وهنا نيجاتيف 3 ملتبلاي 9 باور 2. وطبعا تحط ده على الكالكوليتر وتشوف الانسر بتاعتك هتطلع لك بكام. وكده حلقة النهاردة خلصت والدرس بتاع النهاردة خلص. اشوفكم الفيديو الجاي. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للشانل عشان لو في عندك اي مشكلة تقدر تكتب لي تحت في الكومنتات، وتقدر تتابع كل فيديو لما ينزل على طول وتشوف الدروس بتاعتك اول باول.